آتوني بثوب لا يرغب فيه ألبسه تحت ثيابي كي لا أجرد منه، فإنني مقتول مسلوب. من يقدم لي جوادي وأنا ابن رسول الله؟ من يقدم لي جوادي وأنا ابن أمير المؤمنين؟ من ذا يقدم للجواد ولا متي، والصحب صرعى والنصير قليل. ما أجلدني وأقساني، أي أخت تقدم لأخيها جواد المنية؟ فأتته زينب بالجواد تقوده، والدمع من ذكر الفراق يسيل، وتقول قد قطعت قلبي يا أخي حزنا، ويا ليت الجبال تزول، ولمن تنادي والحماة على الثرى صرعى، ولا منهم يبل غليل. ما في الخيام وقد تفانى أهلها إلا النساء لهن وعليل. أرأيت أختا قدمت لشقيقها فرس المنون ولا حما وكفيل؟ استعدوا للبلاء، واعلموا أن الله تعالى حاميكم وحافظكم، وسينجيكم من شر الأعداء، ويجعل عاقبة أمركم إلى خير، ويعذب عدوكم بأنواع العذاب، ويعوضكم عن هذه البلية بأنواع النعم والكرامة. فلا تشكوا ولا تقولوا بألسنتكم ما ينقص من قدركم. أخي زينب، تعزي بعزاء الله واحفظي لي العيال. وعندما أراد الخروج إلى القوم جاء السكينة قالت أبا يا حسين نور عيني يا حسين. قال نعم بني ماذا تريدي؟ قالت أبا لي إليك حاجة. قال نعم بني ما حاجتك؟ قالت أبا انزل من على ظهر جوادك. فعند ذلك نزل من على ظهر جوادك. تقل أبوي يا ابويا قول لا تخفي علي هذه روحتك لو بعد جايه. يا ابويا ان كان رايح حايه اخذني وياك عنك ما اقدر اصبر.
هي ياخذني وياك عنك ما اقدر اصبر. حتى رجعها الحسين إلى المخيم. أخي يا حسين، يا ابن أمي يا حسين، أخي حسين، قف لي هنيئة، اكشف لي صدرك. نعم أخي زينب. أماه يا فاطمة الزهراء، لقد أديت الأمانة وأنفذت الوصية. أخي زينب، أي أمانة وأي وصية؟ أخي حسين، لما دنت الوفاة من أمنا الزهراء أوصتني بنيتي زينب: إذا كان يوم عاشوراء ورأيت أخاك الحسين يريد الخروج إلى الموت، شميه في نحره فإنه موضع السيوف، وقبليه في صدره فإنه موضع حوافر الخيول. السلام عليك يا أماه يا فاطمة الزهراء. أنا ابن علي الخير من أهل هاشم، كفاني بهذا مفخرا حين أفخر، وجدي رسول الله أكرم خلقه، ونحن سراج الله في الأرض يزهر، وفاطم أمي من سلالة أحمد، وعمي يدعى ذا الجناحين جعفر، وفينا كتاب الله أنزل صادقا، وفينا الهدى والوحي بالخير يذكر، ونحن أمان الله للخلق كلهم، نسر بهذا في الأنام ونجهر، ونحن ولاة الحوض نسقي ولينا بكأس رسول الله ما ليس ينكر. أنا الحسين بن علي، آليت ألا أنثني، أحمي عيالات أبي، أمضي على دين النبي. الله أكبر، الموت أولى من ركوب العار، والعار أولى من دخول النار.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أنت عطشان وأنا عطشان، لا أشرب حتى تشرب. فرفع الجواد رأسه كأنه فهم الكلام، ثم ناداه مناد: يا حسين، أتلتذ بالماء وقد هتكت حرمك؟ ورجع مسرعا إلى الخيام، والله ردوا عياله من العطش يوم، وصاح حسين للتوديع قوما مثل سرب القطا قاما يحوم، يا تطيح عليه وحدة وتعثر. الله أكبر، الموت أولى من ركوب العار، والعار أولى من دخول النار. وقف إمامنا ليستريح، فخرج أبو الحتوف وضرب الإمام بالحجر على جبهته، فسال الدم على وجهه، فقال الإمام عليه السلام: اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تذر على وجه الأرض منهم أحدا، ولا تغفر لهم أبدا. ثم أعياه النزف وهو يكثر من قول: لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حتى سقط من على ظهر جواده. رحم الله من نادى وحسينا ومظلوما. ثم أخذ جواد الحسين عليه السلام يحمحم ويصهل، ثم توجه نحو الخيام وهو هائج هياجا شديدا،
وقد ملأ البيدها صهيلا عظيما، وكأنه يريد إخبار عائلة الحسين بما جرى عليه. فخرجت النساء والأطفال من الخيام، فرأينا الفرس خاليا من راكبه، فارتفعت صياح النساء، وخرجنا حافيات باكيات من هجمة خيول العيدة، ولحدود لي مخيم دينت. طلعت من الخيمة عادي زينب على التلو جيبت، شبكت العشرة من الخطا، والصوب اخوها توجهت. صاحت يا ابو اليمة عدي، يا روحك الطيبة ظهرت، إن كان لك حيلته وسريعت رسكيلا ويلك. لما نسمع ابني النفي قام وعلى وجهه وقع، ودموع عينتها ميلت. صاحت يا ابو اليمة عديل، يا روحك الطيبة صعدت. أيها الحمقى، ما وقوفكم وما تنتظرون بالرجل؟ انزلوا إليه وأريحوه. بالله عليك اكشف لي عن لثامك.
صدق جدي رسول الله. وما قال لك جدك؟ كان يقول لأبي: سوف يقتل ولدك الحسين رجل أبقع، له بوز كبوز الكلب وشعر كشعر الخنزير. أيشبهني جدك بالكلب والخنزير؟ والله لأذبحنك من القفا. يا ظالم خلى اخوي حسين ساعة ساعة اظل له ومد للموت باع. ما هو شمامتي الحلوة اطباعه، دخل براحة روح حسين تظهر. يا دخل براحة روح حسين تظهر. فهجم المعسكر على حرم الإمام الحسين لحرق الخيام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.